ندخل إلى الحساب ماله على تويتر ونشوف شنو كاتب. هو باحث عن الإثارة، محب وعاشق للمغامرة، مهتم في القراءة، شعاره في الحياة: ما هي السماء وما هي الحدود. رحبوا معاي أخوي عبد الرحمن الخنافي. امرأة متعلمة أمريكية تعشق السفر والترحال والمغامرة، وتكره الروتين والنمطية والتكرارية. تحكي لنا حكاية النقطة التي غيرت مجرى حياتها والسر وراء تسميتها ولقبها. تقول: في عام 83 عندما أنهيت دراستي الثانوية بدأت في رحلتي في السفر عبر أستراليا وجنوب شرق آسيا، وكنت سعيدة جدا في حلي وترحالي في تعرفي على هذه المنطقة الخضراء البديعة من العالم. ولكن النقطة المفصلية وخط التحول في هذا المشوار الخاص كان عندما كنت في بنغلاديش لأدرس الحياة القبلية هناك وأعرف من خلال التجربة نقاط الضعف ونقاط القوة فيها. صعدت على سطح باص في ذلك المكان، والذي كان سيأخذني إلى أحد القرى النائية التي كنت سأستكشف من خلالها تلك الحياة القبلية. مو مشكلة، نمشي بدون الصور. وكان المطر يحصل بغزارة هناك لأيام قبلها ولا يزال، لدرجة أن قائد الباص اضطر إلى أن يصف في مكان عال من الشارع تجنبا لحادث أو انزلاق خطير. بدأت ألاحظ أنني الوحيدة في ذلك الباص، فضلا عن كوني المرأة الأجنبية، أنني المرأة الوحيدة في ذلك الباص، فضلا عن كوني الأجنبية الشقراء الوحيدة ملونة العينين بين بحر من سكان البلد الأصليين. شعرت بالخوف والوجل، لكنني سرعان ما نظرت من خلال النافذة لأجد جموعا من الناس الهاربين من الفيضانات يأتون نحو باصنا يستغيثون من الكارثة التي حاقت بقراهم. ماذا أفعل؟ لم يبقى أحد على الباص إلا وذهب ليقدم العون لأهالي هذه القرى، وأنا بقيت. فكرت في أن أحصل وأسيل الشيك $2000 الذي كنت أعددته ليمول سنة رحلتي، ولكنني تذكرت أنه ما من بنك قريب في هذا المكان، وما من مكان لأذهب إليه لفعل ذلك. قلت لنفسي: عندي $150 أشتري بها طعاما أطعم به هؤلاء الجوعى. ثم تذكرت: ما من طعام يباع أو يشترى في أي مكان من هذه القطعة المقطوعة من الأرض. قلت: سيظهر وجه الصليب الأحمر في أي وقت من الآن لينقذ هؤلاء المساكين. وطال الانتظار، وتبخرت تلك الأسئلة عندما عاد بي النظر إلى جموع من المساكين، جموع من الجثث التي تفارق الحياة تحت وطأة الكارثة التي حلت بها. بدأت أبكي، هججت بالنحيب: يا رب، ماذا يمكنني أن أفعل؟ لم أعد مهتمة بما سيحصل لي. تشتت فكري وانتباهي عن مصيري وعن نجاتي إلى مصيري ونجاة هؤلاء. ثم نظرت مرة أخرى إلى النافذة، فوجدت واحدا من هؤلاء قرب الباص يبتسم لي، بل وعلى وجهه أعلى ابتسامة وأعرضها. لم يرق لي هذا الأمر. غضبت وصرخت في وجهي قائلا: كيف يمكن لك أن تبتسم في مثل هكذا موقف؟ كيف الموت يحصد الشبان والشياب وأنت تبتسم؟ التفت إلي هذا البسام، الرجل البنغلاديشي النحيل، وقال: يا سيدتي، ابتسامتي هي كل ما أملك. ما عندك شيء أعطي له الجوعى والمرضى غير أني ابتسم، ابتسامة العطوف الرفيق المترحم.
تقول: وقعت على قلبي هذه الكلمات ووقعت صاعقة، وشعرت بها كصفعة الماء البارد على وجهي الناعس النائم. ثم إذا هو ينادي بي لأنزل إليه وأشاركه فيما يفعل، ففعلت، ومضينا وبدأنا مشوارنا نمشي سويا تحت ضغط المطر، نجلس بجوار كل روح تفارق الحياة، نغني لها برفق. هو يغني أناشيده الإسلامية التي يعرفها، وأنا أغني ترانيمي المسيحية التي تعلمتها. هو يمسح على جبين واحد تارة، وأنا أربت على كتفيه تارة أخرى. وبقينا هكذا، فعلنا هذا مع كل طفل ورجل وامرأة لمدة 10 ساعات. كان فيها هذا البطل البسام قمة في الجسارة والبطولة والعزيمة. كانت هناك لحظات يغلبني فيها الحزن، تغلبني مشاعري، أبدأ بالبكاء، فيلتفت إلي ويقول: نحن لدينا سبب وداع للبكاء ولسنا نبكي، أنت فما يبكيك؟ استجمعي قواك ودعينا نفعل ما يمكننا فعله. بعد 10 ساعات تقول: توقف المطر، سمعت صوت سائق باصنا ينادينا لأن نعود إلى الباص، وعلمت أنني ربما لن ألتقي بهذا البطل مرة أخرى، ولكنني لن أنساه ما حي. أراح آلام المئات بحبه وسكينته، ولم يملك تلك واحدة. قررت أن أصبح مثله، قررت أن أغير اسمي ليصبح هابي أويسس، الواحة السعيدة، هو اسمه الحقيقي الآن، وأن أكون اسما على مسمى، واحة من السعادة والراحة لكل من حولي، كل من أصابه الألم وكل من لم يحالفه الحظ، أن أكون رحلة من المواساة، وأن أقدم قدر استطاعتي لمواساته والتخفيف من معاناته. أيها الإخوة والأخوات، إلا ويلر ويلكوكس، وهي واحدة من أبطالي الشخصيين في عالم الشعر الإنجليزي، كانت تقول: هناك نوعان من الناس، النوع ذاك الذي يحمل، وهذا الذي يتكئ، هذا الذي يخفف عن الناس معاناتهم ويحمل عن أثقالهم بحبه وتعاطفه وعطائه، وذلك الذي يزيد من همومهم بتشكيه وتأففه وقرفه من الحياة. العطاء لا يحتاج منا أن نكون أغنى الأغنياء، لا يحتاج منا أن نكون بقمة الذكاء. نية العطاء هي العطاء. ونحن في حياتنا يا أحبتي نواجه كثيرا من المواقف نجد فيها أناسا يغرقون في مشاكلهم وآلامهم ومعاناتهم، لكن السؤال هنا يكون: من تختار أن تكون أنت في هذه المواقف؟ هل تكون مزيد أثقال أم مزداد حبال؟ الخيار يا عزيزي يكون إليك.